وراكم عارفين مع تراموي ديال كازا كنربحوا ركابنا الا جاوبوا مزيان على الاسئلة في مسابقة بين لينا واش انت كازاوي. والمتسابقه الاولى كانت غادا la fac، غنشوفوها واش حافظه الاثمنه مزيان. السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا بك معنا. يخليك، ميرسي. بغينا نعرفوا شحال الثمن باش غادي نمشي 30 كيلومتر في الترام؟ باش تركب 30 كيلومتر، كاين ticket كيتقطع ب 8 دراهم، كاين la carte كتخلصي فيها 6 دراهم، وكاين الا كنتي دايرة للشهر كتخلصي شهر. نجحتي ب mention très bien، تستاهلي هاد الهديه. ميرسي. 8 دراهم. صحيح. وإلا كانت عندك la carte؟ 9 دراهم. وإلا قلبتيها؟ 6 دراهم. 6 دراهم غندوزوها ليك اسيدي. تنخلصوا 8 دراهم. مبروك عليك. ماشي فلوس. وانت اللي تقول لنا شنو فيه. 30 كيلومتر، je pense ال ticket كتشريها ب 8 درهم، هكا كتقريبا بها 30 كيلومتر. الا كانت عندك la carte 6 درهم، ولا كان عندك l'abonnement راه حاجة اخرى. وحافظ الدروس ديالك، برافو عليك. اليوم ركاب تراموي ديال كازابلانكا كلهم عارفين باللي ما كيهمش شحال من كيلومتر، 6 دراهم توصلك من ما كنتي وفين ما بغيتي. وحنا موعدنا الحلقة الجاية مع سؤال جديد.